السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو جديد ووصفة جديدة مع لمسات دودي. وكيف ما وعدتكم سابقا غادي نقدم لكم مجموعة من أنواع الكيك اللي نقدروا نزينوا بهم المائدة ديال ذكرى المولد النبوي. اليوم غادي نحضروا مع بعض ميني كيك بكريمة ديال الحامض، كتجي رائعة ولذيذة. وما تنساوش تدعموني بلي لايك وبارطاج وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. اول حاجه غنبداو بها هو تحضير الكريمه. غادي ناخذ كاسرونه وغادي نوضعوا فيها كاس ديال الحليب. بالنسبه للعبارات غادي ناخذوهم بكاس ديال العنبه. من بعد ما ضفت كاس ديال الحليب غادي نضيف كاس ديال عصير الحامض، ومن بعد منه غادي نضيف قشره ديال حامضه محكوكه. من الافضل يكون داك الحامض الخضر لانه كيعطي واحد الطعم لذيذ بزاف. بالنسبه لهاد الكريمه راه كتجي رائعه وكتجي لذيذه بزاف وسهله في التحضير. يعني هنا خارج النار كنخلطوا جميع العناصر خارج النار، عاد غادي نوضعوه فوق العافيه. كيف ما شفتوا معايا من بعد ما وضعت قشره ديال الحامض غادي نضيف كيف ما غادي تشوفوا معايا. من بعد غادي نمر وغادي نضيف 2 معالق كبار ديال المايزينا. ودائما الخليط كيكون بارد قبل ما نوضعوه فوق النار، ضروري البنات، لان الا وضعنا المايزينا فوق شي حاجه سخونه راه كتكور لينا. كيف ما شفتوا كنخلط الخليط جيدا، وعاد غادي نمر وغادي نضيف 4 المعالق ديال سنيده. من بعد ما غادي نضيف جميع العناصر غنوضعها فوق النار حتى غتولي بالشكل اللي غادي نشوفوه مع بعض. كيف ما شفتوا معايا من بعد ما غادي نوضع سنيده غادي نمر وغادي نوضعه فوق النار مع التحريك. ضروري البنات مع التحريك باش ما يلصقش لينا الخليط، حتى غادي نحصلوا على واحد الكريمه اللي بهذا الشكل اللي غادي تشوفوا معايا دابا. هذا هو الشكل ديال الكريمه من بعد ما حيدتها من فوق النار. غادي نمر الان وغادي نضيف ليها 2 معالق كبار ديال الزبده. بالنسبه للزبده ضروري نضيفوها لهاد الانواع ديال الكريمات لانها كتعطيها واحد اللمعان، واحد الملمس وتا واحد المذاق اللي هو لذيذ بزاف. من بعد ما غادي نضيف الزبده وغادي نخلط مزيان حتى تذوب غادي نمر وغادي نوضعها في واحد الاناء وغنغطي السطح ديالها بالفيلم اليمونتير وغادي نخليها حتى تبرد. يعني لو طون باش هي غادي تبرد غادي نمروا باش نوجدوا الكيك مع بعض. كيف ما شفتوا معايا ضروري لهاد الانواع الكريمات نغطيو السطح ديالهم باش ما كتكونش لينا واحد القشره. بالنسبه للكيك غادي ناخذوا 3 ديال البيضات وغادي نضيفوا عليهم كاس ديال العنبه ديال سنيده وغادي نضيفوا فانيا ديال الزهر. بالنسبه للناس اللي ما توفرتش عندهم فانيا ديال الزهر يديروا غير فانيا العاديه. وغادي ناخذوا الخلاط الكهربائي وغادي نطربوا البيض مزيان حتى غادي يتغير اللون ديالو وغيولي كريمي كيف ما غادي نشوفوا في الفيديو. يعني هنا ضروري هاد المرحله باش كيجينا الكيك خفيف وكيجينا طالع. كيف ما شفتوا معايا كنبقى نطرب فيه حتى غادي يتغير اللون ديالو. من بعد غادي نمر باش نضيف باقي العناصر. بالنسبه لهاد الكيك كيف ما غادي تشوفوا معايا راه كيجي زوين بزاف وكيجي خفيف وعنده واحد الطعم واحد المذاق اللي غادي يعجبكم بزاف. من بعد ما غادي نطربوا الخليط وغادي يتغير اللون ديالو وغيولي بهذا الشكل كيف ما شفتوا معايا غادي نمر وغادي نضيف الزيت. يعني هنا كيف قلت لكم العبارات بكاس ديال العنبه غادي نضيفوا كاس ديال الزيت، ومن بعد منه غادي نضيفوا كاس ديال عصير الليمون. في حاله ما توفرش عندكم عصير الليمون نديروا الحليب او نديروا ياغورت طبيعي او بنكهه الفاني. ولكن هنا بما اننا استعملنا الحامض وغنستعملوا شي عناصر اخرى من الاحسن نستعملوا عصير ديال الليمون. وكيف ما شفتوا معايا يعني هنا راه باقي كنستعملوا الخلاط الكهربائي. من بعد ما ضفت الليمون غادي نخلط مزيان وغادي نحيد الخلاط الكهربائي وغادي نمر وغادي نضيف قشره ديال حامضه محكوكه. يعني هنا غادي نخدم غير بالخلاط اليدوي او لا سباتول. كيف ما شفتوا معايا من بعد ما ضفت قشره ديال حامضه محكوكه غادي نضيف 2 معالق كبار ديال الاناناس اللي قطعته قطع صغيره او المشماش، يعني هنايا على حسب المتوفر. بالنسبه لهذا الاناناس راه كيعطي واحد الطعم لهذا الكيك اللي هو رائع. كنزيدوا معلقه صغيره ديال النكهه ديال البرتقال وغادي نضيفوا 2 معالق كبار ديال لي فخوي
كونفي. بالنسبه لهاد العناصر راه كيعطيو واحد التعليكه اللي هي لذيذه بزاف لهاد الكيك كيف ما غادي تشوفوا معايا. وهنا غادي نمر وغادي نضيف معلقه ديال الكونفيتور. بالنسبه للكونفيتور راه ضروري في هاد الكيك لانه هو اللي كيعلك هاد الكيك. من بعد غادي نمروا غادي نخلطوا الخليط مزيان حتى غادي ينسجموا ليا العناصر، وغادي نمر وغادي نضيف الدقيق. بالنسبه للدقيق انا غادي نستعمل 3 ديال الكيسان، يعني هنا انا عطيتكم العبار مضبوط 3 ديال الكيسان اللي غيهز ليا هاد الكيك. وضروري البنات الدقيق يكون بنوعيه جيده ويكون مغربل، وكنخلطو من الفوق لتحت باش ما كيهبطش لينا هذاك الخليط وكيبقى محافظ على القوام ديالو. من بعد ما غادي نضيف الكاس الثاني غادي نضيف خماره، يعني هنا غادي نستعمل غير خماره وحده ديال الحلوى. كيف ما شفتوا ما كنضيفوش الدقيق مره واحده، كنضيفو بالكاس و او ميم طون كنخلطو. كيف ما شفتوا معايا كيف قلت لكم غادي نستعملوا غير خماره وحده، وغادي نبقاو نضيفوا الدقيق بشويه حتى غادي نحصلوا على الخليط اللي غادي نشوفوه مع بعض. نتمنى البنات تجربوا هذا الكيك لانه كيجي لذيذ بزاف وكيجي عنده واحد الطعم اللي هو مختلف ومعلق وواحد المذاق. نتمنى البنات تجربوه لانه كيستحق تجربه. كيف ما قلت لكم يعني هنايا هادو بعض انواع لي كيك اللي نقدروا نحضروهم في العيد، هما كيبانوا عندهم شكل راقي وحتى الطعم حتى هو راقي. كيف ما شفتوا هذا هو القوام ديال العجين. من بعد ما ضفت الدقيق غادي نمر وغادي نوضعهم في ليمون اللي دهنتهم من قبل بالزبده ورشيتهم بالدقيق، يعني هادو ويمكن لينا نديروا الكيك في مول فردي كبير المول العجيب ونعمروا الوسط بالكريمه. يعني هنايا اللي توفر عنده هذا يقدر يديرهم، اللي توفر عنده غير المول الكبير راه يديرهم. كيف ما شفتوا معايا انا كنمر هنا وكنوزع الخليط. ضروري كنخليو شويه ديال الفراغ فين كيطلع لينا العجين. وبالنسبه لطريقه الطهي فهي كيف ما المعتاد، درجه الحراره 180 كنشعلوا لتحت حتى كيطلع، ومن بعد كنشعلوا الفوق باش يتحمر لينا. من بعد ما عمرت ليمون بالنسبه لهذا الخليط كيعطيني 10 ديال لي ميني كيك بهذا الشكل، يعني عطاني الخليط 10 ديال لي ميني كيك. من بعد ما دخلته الفران غادي ناخذ الخليط اللي وضعناه في الثلاجه، غادي نحاول نطربه بالخلاط الكهربائي، يعني هنا ضروري يكون الخليط برد تماما. ومن بعد غادي نمر وغادي نضيف ليه 3 المعالق كبار ديال الشونتيي. ضروري نضيفوا ليه الشونتيي. بالنسبه لهاد الشونتيي راه كيعطيها واحد الطعم واحد المذاق اللي هو لذيذ بزاف. وبالنسبه لهاد الكريمه راه كنصحكم البنات تجربوها لانها كتجي رائعه. وبما اننا يعني هنا في فصل الشتاء كنحتاجوا الفيتامين سي، يعني هاد الكيكه راه غنيه بفيتامين سي. يعني كاين بزاف الناس اللي ما كياخدوش الحامض، يعني لا باس به نوضعوه لهم في ليكيك ونحضروه لهم في ليكيك. وكيف ما شفتوا هذا هو الشكل ديال الكريمه وهذا هو الملمس ديالها. غادي نمر وغادي نوضعها في البوش اللي غادي نعمر به الكيك. وكيف ما شفتوا معايا البنات هذا هو الكيك من بعد ما خرجته من الفران وضعته فوق واحد الشبكه حتى برد تماما. عاد غادي نمر باش نوضع الحشو ديال الكريمه. بالنسبه للكريمه انا وضعتها هنا في البوش باش تسهل عليا العمليه. وانتم الا بغيتوا تستعملوا غير المعلقه راه كتقدروا تستعملوا غير المعلقه. وكنعمروا هذوك الحفيرات ديال الميني كيك اللي حضرنا. نتمنى البنات نكون عند حسن ظنكم وعجبكم هاد لي ميني كيك لانه حقا البنات كيجي لذيذ بزاف. وبالنسبه لهذوك الفواكه اللي وضعنا في الكيك راه كيعطيوهم واحد المنظر وكيعطيهم واحد المذاق اللي هو لذيذ بزاف. كيف ما شفتوا معايا انا كنستمر بهذه الطريقه حتى غادي نكمل لي ميني كيك اللي عندي، وغادي نمروا باش نوريكم الشكل النهائي ديالهم. بالنسبه لهاد لي كيك البنات نقدروا نستعملوهم في المناسبات، يعني انا هنا قدمتهم لكم بمناسبه ذكرى المولد النبوي فهما ساهلين يعني حتى لاخر لحظه ويمكن لينا نجربوهم. يعني دائما حنا كنقلبوا على الحاجه اللي هي سهله ولكن في نفس الوقت كتجي زوينه في المنظر.
كيف ما شفتوا معايا هذا هو الشكل ديال لي كيك من بعد ما عمرتهم بالكريمه. كناخذ قشره ديال حامضه ونحكها، هي اللي غادي نزين بها السطح كيف ما كتشوفوا معايا. بالنسبه للتزيين راه كيبقى اختياري، كل واحد كيزين بداك الشيء اللي كيعجبو. كيف ما شفتوا معايا انا وضعت هنا القشره ديال الحامض، وغادي ناخذ بعض الطريفات ديال الحامض وغادي نوضعهم في الكيك. كوم كوا راه ان هذا الكيك راه استعملنا فيه الحامض. كيف ما شفتوا فهو التزيين كان بسيط، ولكن النتيجة كانت رائعة جدا، لا في المذاق ولا في الشكل. نتمنى البنات نكون عند حسن ظنكم وقدمت لكم وصفة جديدة وفكرة جديدة. وكنشكركم بزاف بزاف على الدعم ديالكم وعلى التعاليق الزوينة ديالكم. كيف ما شفتوا معايا هذا هو الشكل النهائي ديال الطبق ديالنا من بعد ما غادي نزينو بالحامض. ومن بعد غادي نمر باش نوريكم كيف كيجي الشكل ديال لي كيك من الداخل، فهو كيجي خفيف بزاف بزاف. كيف ما شفتوا هذا هو الشكل ديال لي ميني كيك ديال الحامض ديالنا اليوم، وهذا هو الشكل ديال لي كيك. كيف ما شفتوا معايا كيجي رطب بزاف وهشيش، ودوك الفواكه كيعطيه واحد التعليكه وواحد المنظر اللي هو رائع بزاف. نتمنى البنات تعجبكم الوصفه وتجربوها وبصحه والراحه.